عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، ما نتكلمش على انا قلت لكم زطشي راح، ما نزيدش نهضر عليه، ça y est c'est bon، زطشي راح، والله ما نزيد نهضر عليه. نقول لكم انا لما تهضروا هضروا على هذو تاع الجمعيه. انا قلت لكم هذا، شوف نقول لكم كلمه، mais قال لك بيحاسبوا زطشي، بيحاسبوا، ما تحاسبوا زطشي، تحاسبوا زطشي، زطشي علاه يتحاسب؟ زطشي ما نحاسبهش انا. يا روحوا انتم، ها راهم وين راهم. قلت لكم هذو لعبه ماجد، لعبه خشبيه. روحوا تاع اللعبة الخشبية اللي يرفدوا يديهم باش يروحوا يشوفوا ليلى علوي في 2019، في مارس 2019، باش يشوفوا ليلى علوي. هذوك هما اللي يتحاسبوا، هذوك في الليلة تاع اللي قلت لكم باللي هذو رفدوا يديهم على جال ليلى علوي. قلت لكم الله يجعل الطيارة، نبغي الطيارة تطيح بهم نهار اللي جاو رايحين لمصر، طيارة تطرطق direct. هذو تاع الجمعية العامة، انا نقولها ونعاودها، بغيت الطيارة تطرطق، تطرطق في السماء، تطرطق، ما تخليه والو، تذوبهم. يجيبوا جدره يديروها في صندوق، يقولوا ماذا باباكم دفنوه. جيبوا كاع كلب، كلب يديروه في الصندوق، يقولوا دفنوه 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 ليكم، دفنوه، اردموا اردموا اردموا. هذا الشيطان كاش ما شا نديرو حنا دروك؟ بنادم 4 سنين هو هاي هاي هاي، 4 سنين 1200 مليار كلاوها في 4 سنين. زيد موبيليز خلات. ما نهدرش على الصوالح صحيح، كلاو ولا ما كلاوش، ال bilan راه فات. بصحتهم بصحتهم يا خويا، بصحتهم، والله لا بصحتهم. انا شو ما نكذبش عليكم، من نهار اللي شت بهلول ربح في عنابه، هوت ال barème تال 10%. من نهار اللي شت، انا ما نكذبش عليكم، نهار اللي شفت بهلول ربح في عنابه، عرفت باللي ال barème ولا 10%. عرفت بالناس هاي تهدر، حسين جناد يهدر، كاع الناس تهدر، عرفت باللي ما كان والو، عرفتها باللي ما كان والو. الناس ولا تهدر وصايك، يهضروا باش يهضروا، صايك ولاو يهضروا باش يهضروا، ضربك ولاو يهضروا باش يهضروا، تما كلش راح طاح في الرملة. ماشي باغي نقولوا كلام وخدا، كلش طاح في الرملة، ça y est c'est bon. ناس دارت اللي عليها، قدموا، نوروا الشعب الجزائري، فهموا الشعب الجزائري، لكن كاين آراء وحده أخرين، كاين فرعون وجنوده. أو تسيب تاع الجمعية العامة يا normal، ما تآمن تا واحد، ما تآمن تا واحد. ورؤساء النوادي أكبر ولاد حرام، أكبر ولاد حرام، باش يكون على بالكم. انا نقولها لكم، يهفوكمش تاع يوروك كيما هكا ويهضروا، اودي كاع كيف كيفاه، كاع صفافي، كاع صفارات. كاش قال لي يجي يغلطكم، ما كاش قال لي يجي يغلط ويكويت على بالك يعاود يترشح زطشي، يعاود يربح زطشي. على بالنا بلي راه الدولة ومنا، بصح يمكن يعاود يولي يربح normal، يربح normal، يربح normal، وينوضوا يصفقوا عليه ويسلموا عليه وكلشي، يربح normal. انا الله يجعل في يزيدوا ينزلوا، بين نقولكم الله يجعل يزيدوا ينزلوا، باش يزيدوا ينزلوا مليح، ينزلوا مليح. اقسم لكم بالله العلي العظيم لا راني متمني زطشي عاود يولي في طوع، يزيد يلبس لهم كاع كيسموهم فستان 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 فستان. انا نقول لكم يلبسوا فساتين، هذو كاع يلبسوا البلايز، جلطيطه وبلوزه، جلطيطه يعطيهم جلطيطه وبلوزه، جلطيطه وبلوزه، كاع كيف كيف. هذا ما كان والو، هذو ما يمثلوناش. انا نقول لكم كان اللي يقول لك عندي مشروع بنجي نسقم البوله تاع الجزائر، والله ينزل سيدنا عيسى، استغفر الله يا ربي، بالك ما تسقم هذا البوله مادام كاين هذو ولاد الحرام هذو. والله ما سيدنا عيسى ما يسقمهاش. باش ندخلكم لا فيريسانكم. هذا نقولها لكم انا ونعاودها لكم. ما كاش كاع هذو كاع راضعين الحليب تاع الدجاجة. الدجاجة فيها الحليب، انا نعرف بلي الدجاجة فيها الحليب. انا كون نكذب لكم دجاجه نعصرها نبين لكم الحليب تاعها. هذو كاع يشربوا الحليب تاع الدجاج. تاعكم جيتو تفهموا هذه الكلمة تاع يشربوا الحليب تاع الدجاج، ديروا عجارات الله ينعلكم. علاه des fois نخرج ملي تكون عندي المعلومة نخرج نقيسها لكم، نقول لكم زطشي والله لا راجل، والله يا زطشي لا راجل. عارفهم كلاب تاع دراهم، عارفهم كلاب تاع دراهم. انا عارفهم بلي هادو كلاب تاع دراهم، والله يا زطشي لا راجل عليهم. هاي وراني نقول فيها خاطش عارفهم باللي ايش نقول لكم دروك على بالك. استغفر الله يا ربي، الحمد لله يا ربي. هادو معروفين، هادو راهم معروفين، راهم باينين للشعب الجزائري، راهم قدامكم. خاطش انا كي قلت لكم الناس كان اللي قال لي هاو مالك شوبير درت، انا ما درتش يا جماعة، انا ما ندورش وما درتش، الحمد لله يا ربي. انا كي نقول لكم كلمة اللي زطشي غادي يروح يربح، ربح. كاين انا بزاف حبابي نهدر معاهم نقول يقول لك لا يا ودي، نقول لهم الناس معايا في الفيسبوك ولا نهضروا نقول لهم يا ودي غادي يفوت ال bilan تاعو غادي يفوت، الحمد لله يا ربي. راهم مشاهدين يجبوا يكومونتو، قلت لهم خاطر عندي المعلومة باللي غادي يفوت، غادي يفوت normal. ونقول لكم والله ويعاود يترشح الا ربح، وبالاغلبيه الساحقة. ايوا نقول لكم باللي يربح بالاغلبيه الساحقة. والناس يهضروا يقول لك الحاج محمد، الحاج البارح جا في طوع ودمي براك، والله مشي ودمي براك، والله ما يجي، والله ما يجي يجمع مع ولاد الحرام، ما يجمعش معاهم. الحاج جا جمع مع جا في طوع ودمي براك، هذا ما كان، وما هو كاع يعرفهم كي دايرين. ناس انا نقولها ونعاودها، زطشي زعيم، زطشي زعيم. علاه زعيم؟ نهار الاول ميجا عرف كيفاش يلبس لهم اللباسات. زطشي نتوما حنا نشوفهم دايرين كوستيمات، بصح زطشي كي يقعد كيما هكا يشوف باللي بلوزة ملبس له بلوزة، ملبس لهم بلايز يعرفهم، غير يشوف فيهم كيما هكا يتفكروا ليلة الدخلة تاع العرس. زطشي كاع داخل عليهم، زطشي هو العريس وكاع داخل عليهم، هذوك الجمعية العامة. زطشي كاع داخل عليهم وكاع داير لهم الخاتم وكاع كاع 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 زطشي كاع. انا نقول لكم الا ربحتو نتوما، الا قعد الذل يتبع فيكم. شوف اودي شنو نقول لكم، بنادم راه حشمان ولا عواشير ورمضان بنادم راه ناوي صوالح بزاف، صوالح في رسالنا. اي زطشي راجل، امين لابدي راجل، سعداوي راجل، كاع الرجال هذوك، كمال مهوي وراجل. اي هادو كاع الرجال هذو، انا نقول لكم هادو كاع الرجال. خاص سايقين هادو les présidents من هاك ينشعوا هاك، والله اللي ينشعوا هاك، ينشعوا. انا نقول لكم كاع كاش اللي يهفكم، ما كاش اللي جابك يغلطكم، كاع قلبه منا، يقلبه من الشعر هاك كاع. هاي نقول لكم كاع كاش اللي يهفكم، ما ماشي معليش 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 معليش. وأكبر منبطح، رغم أن فرحنا في أم درمان، بصح عنتر يحيى أكبر منبطح، أكبر راجل، ماشي راجل، أكبر في الرياضة خلينا، بصح شتيلا قتال. وريلو وين كاين دراهم برك.